السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. نتمنى هذه الوصفه تلقاكم بصحه جيده. واليوم جبت لكم وصفه مزيانه بزاف، فعاله جد فعاله للسعال، الكحبه ما يسمى بالسعال باللغه العربيه. وصفه جد فعاله مزيان بزاف بزاف، غادي ترحموني عليها. المكونات ديالها بساط بزاف والطريقه راه مزيانه. ان شاء الله غادي تروقكم وغتنال الاعجاب ديالكم. ندوزو المكونات الوصفه. كنحتاجو البيضه وحده، وكنحتاجو حب الرشاد، ها هو هذا هو حب الرشاد، وكنحتاجو الحلبه، هي الحلبه، وكنحتاجو النافع البستاني، ثم كنحتاجو السانوج، الحبه السوداء هي هذه السانوج، وكنحتاجو الليمونه اختياريه، بالحق هذه اختياريه، اللي جاتو صعيبه تيدوز بالليمونه. المهم الاهم هو هادو هما المهمين، هاد العناصر بخمسه. هاد العناصر هادو كنحتاجوهم يكونوا مطحونين، وبالاشاره نحتاجو لنفس المقادير نفس القياس، بحال قلنا معلقه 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 من كل حاجه. وكنحتاجوهم مطحونين، انا طحنتهم باش نوفر عليا الوقت، طحنتهم وعطاوني ها هما مطحونين، معلقه من كل من هاد العناصر. هادشي اللي كاين. دابا ندوزو لطريقه التحضير. دابا طريقه التحضير، غادي ناخذوا الصفر تاع بيضه، الصفر اللي كنحتاجوا الصفر فقط بيضه، تناخذوا راس معلقه من كل حاجه، راس معلقه بحال هذا الشكل، راس معلقه هذا الشكل، راس معلقه وراس معلقه من هنا، من حبه من النافع البستاني، وراس معلقه من الحلبه، راس معلقه، وراس معلقه من حب الرشاد. بهذا الشكل كنحصلوا تقريبا على نص معلقه. باش بغينا نحصلوا كنخلطوا هذا الشيء مع العناصر بهذه الطريقه، نخلطوه مزيان. ولا بغينا نوفروا علينا كلشي، المهم هاد المعلقه معلقه نجمعوهم في قرعه الزاج ونخلطوهم مزيان، ونعودو نهزو منهم تقريبا نص معلقه، المهم على حسب المهم نص معلقه من هذا الخليط. نخلطوه مزيان. هي كتشرب على الريق في الصباح، مع الصباح بكري كتشرب على الريق، هادي كنشربوها على الريق. هي الخلطه ديالنا واجده مزيانه وفعاله، واللي كتجي مجهده وما استحملش المذاق ديالها يحاول يزيد معها قطرات من الليمون، قطرات هي باش تدوز بحال هكا. شدوا الليمون قطعوا ليها، نديروا ليها هكا، نعصروا قطرات فقط بهذا الشكل، بحال معلقه صغيره حتى 2 معلقات تقريبا هكا. راه وصفه مزيانه بزاف بزاف بزاف. كترحموني عليها. 3 ايام غتفوتكم الكحبه، 3 ايام كتشربوها على الريق، كتقعدوا واحد نص ساعه ربع ساعه عاد كتفطروا. نتمنى تفيدكم هذه الوصفه، مزيانه بزاف البنات. المهم وصلنا لنهايه الفيديو دروكا. الاشاره بعدا نسيت ما قلت لكمش، ممكن ديروا بيضه الا ما لقيتوش بيضه بلديه، ممكن ديروا بيضه عاديه، البيضه
عاديه ممكن ديروها حتى هي تنفعكم. المهم دابا نخليكم على خير، وما تنساوش تابوناو في القناه وديروا جيم وتشاركوا الفيديو مع الصديقات والصديقات ديالكم، الاصدقاء كاملين. وإلا كان شي تعليق، كان شي سؤال ولا شي حاجه، مرحبا بكم، سولوا، انا غنجاوبكم على كل شيء. مرحبا بكم وشكرا.